مرحبا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم معكم حسن من صفحة العاب الاندرويد. طبعا اليوم جبت لكم برنامج رهيب جدا، هو يستخدم للهندسة الصوت. طبعا شباب، هذا البرنامج بحثت عليه بسوق بلاي، بحثت ظليت اكتب هندسة الصوت، فلقيت هذا، قلت والله خل احمله واشوفه. حملته وعجبني انا طبعا كلش. اول شي راح تطلع لك هذه القائمة، راح اخليكم رابط البرنامج اسفل مقطع فيديو. تضغط على هذه، انه بتضغط على هذه الدرجة تلاحظها، شوفها، تضغط عليها. بس خل اشغل. بس الشباب هو يحتاج سماعة، اذا صار عندك سماعة يصير احسن. جاي تسمعون هذا الصوت؟ شوفوا يضوج. هسه بالبداية هاي هنا تضيف بعد نفس هاي التسجيلات. اجي على هذه، خلينا نطفيها. هذه هنا من تكمل تحفظ، وهاي هنا تضيف مثل اغنية على مود تصير صوتك ويا الاغنية هم تصير كلش حلو. بعد هذه مكتوبات بالانجليزي والله ما جاي اعرفها. فهذه هنا هم تقدر تعزف بالبيانو. نشغلها بس هذه اذا جاي يسمعون انا صوتي ضوج بالسماعة يصير احسن. هاي هنا بعد بيه هنا تريد. اوكي هسه نخرج من هذا. هسه نجي بس شوف هذا. هسه نجي على هذا، هذه هنا تعدل صوتك. اوكي تريد تسوي ضخيم خفيف، تعلي الصوت. نجي هنا على التأثيرات. هاي التأثيرات طبعا هو بي قلت لكم بي بعد كل شي، بس انت بعد من يمك تشوفه. تأثيرات انا دائما هاي تأثيرات شي تعجبك، انا دائما هاي بيها هم بعد اذا تضغط تطلع لك هم قائمات بيها هواية. انا دائما اخذ هذا الصدى. اوكي شغلة، يلا اضوج. المهم هذا هنا انت بكيفك. شوف هاي قلت لكم بيها، وهذه شوفوا شباب هاي هنا بالأداة، انت بكيفك تريد تعلي، تريد تنص، تريد تسوي. بعد تجي هذه هنا، هاي هنا اذا تريد تحذفه حذفته. هذا انا اجي اخذ هذا اكثر شي، مرات اضغط مرتين على هذا، ومرات اضغط مرة على هذا واسوي مو هذا، لا هذا عالي، هذا عالي كلش، لا هذا اي هذا هي تسوي دائما. فاذا هو البرنامج شوف الشباب ما يشتغل اذا ما عندك سماعة، لان يصير الصدى لا ايش يطلع صوت مثلا. شوفوا يلا شوفوا هذا الصوت. فأنا جبت سماعة، جبت هاي، بس عادي مو إلا هاي، يصير مثلا أي شي عندك، الصغار هم يصير. شباب هسه خلينا نفرض مثل كملنا من يوم هو ها، مع العلم مثلا إذا تريد تسجل من تعزف شغلها، من تعزف راح يطلع، إذا تريد تسجل سجل من هذه، وهنا توقفه، من توقفه تطلع على هذه تضغط، هذا جاي تلاحظها هذه، بعد راح يحفظ الصوت. هاي هنا انت بكيفك تريد تعلي الصوت وتريد تنصيه. انا منطي مرات عن صوتي كله، طبعا انا هواي سجلت فيه، برنامج صار له عندي اكثر من اسبوع، بس انا ما نزلت عليه شرح شباب. لان انا بس حبيت اعرفكم على البرنامج، شفتوه طبعا شباب والله كلش حلو كلش. فاذا عجبكم الفيديو like، واذا ما عجبكم dislike، واهم شي اشتراك بالقناة. وهي هاي بعد نفس ما قلت لكم، هاي هنا الاداة. يلا شباب، bye bye. اذا اي شي تريدونه اكتبوه بالتعليقات.